تصوروا معاها شوية، وخيتي عملتي معاها فيلم نتفليكس. اقول لك شو عملوا فيي يا بدي صور، ما صور والله ما صورت. الاولى خانتني. قسما ما صورت شيء. خانتني الاولى والثانية تركتني، وانا جاي طالبك بالحلال وانت بنت حلال وعايشة هون لحالك. بجيبك عندي على البيت، عندي سيارة وبعطيكي مهر وبوديكي مالديف. شو قاعدة تسمع له؟ بعرفك، اسمع، بوعدك ما بخونك، ما بحكي مع بنات. كذاب. واشتري لك كل انواع الماركات اللي بدك اياها. كيف اشتريتها لنفسك؟ وكل انواع الشجر باخذك عليها. كذاب. وبوديك عند اهلك بالموزمبيق. كذاب. يعني شو بدك بعمل لك، وبطلعش من الدار، بتاخرش بالليل. يي ليش راح الصوت؟